السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مرحبا أصدقائي، كيفكم اليوم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وشغلة جديدة وحلوة ورائعة وجميلة من قناة محمد Gamers. اليوم شرحنا راح يكون كتير كتير حلو، ما راح يكون شرح طبعا. اليوم نتكلم عن map رائع جدا. هذا ال map عن قلعة هاري بوتر من فيلم هاري بوتر. طبعا انا متأكد 90% بيعرفوا لفيلم هاري بوتر. طبعا فيلم الساحر كتير رائع هالفيلم، وهي قلعة هاري بوتر مثل ما تكونوا شايفينها شكلها. وهلا راح نبدأ، راح نعمل جولة كتير كبيرة بالقلعة. طبعا خارج القلعة كمان بانين حلبة السباق او قتال او هيك شيء، راح نشوفها كلها، راح نستكشف القلعة كلها. خلونا نوصل الفيديو ل 10 لايكات، بدكم اياه انتو على كيفكم. المهم يعجبكم، يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وزر ال like وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناتنا. خلونا ننتقل. okay شباب، مثل ما نكون شايفين هلا بدأنا نستكشف القلعة. القلعة كتير كتير كبيرة، وفي دقة كتير ببناء التصاميم. قلعة هاري بوتر، قلعة مدرسة هوغاروس، هيك شي كان اسمها بتذكر أنا، مدرسة السحر. طبعا أنا متابع كل أجزائه، فيلم أكثر من رائع هذا الفيلم. مثل ما نكون شايفين في دقة كتير بالتصاميم، map رائع جدا. خلونا هلا نستكشفهم، ندخل لهون بالأول. طبعا من الخارج كمان راح نستكشفه بالأول بالداخل. هون قاعة الطعام مثل ما بيسموها، هون هيك الكيك والكعكات والشباب الطيبة، وهون أضوية بالهواء، يعني طلعوا الدقة بالتصاميم. خلينا ناخد شمعات. هيك الدقة بالتصاميم يعني كثير كثير رائعة، كثير رائعة. يعني مصمم ال map أنا متأكد ضل يعني أكثر من شهر فيها، بده شهر شهرين ليخلصها لهي. إذا بيقعد كل يوم كل يوم 5 ساعات بده شهرين ليخلص هالقلعة الهائلة. هون مثل ما بتعرفون كانوا يقعدوا الطلاب، وهون كانوا يقعدوا المعلمين ويشرحوا. وهون كان هذا يقعد، هون كان لازم يحط كرسي كبير، هون كان يقعد هذا له دقنة كبيرة، مدير المدرسة، نسيت شو كان اسمه. المهم نكمل هون القعدة. متذكر أنا كان في باب هون يمكن لغرفة المدرسين وقت يخلصوا. وين وين وين؟ ايه وعليكم، نفتح نشوف وين بياخدنا هالطريق. أصدقائي بتمنى طبعا لاقي دعمكم على هالفيديو، يعني انتو الدعم ال like ما يعني ما بيأثر فيكم ولا شيء، انت اضغط على زر ال like وزر الاشتراك اذا عجبك المحتوى القناة. هي الغرفة الثانية، والله ليك emerald diamond. طبعا هي الغرفة كان غرفة قاعة تدريس او هيك شيء. تعال نستكشف شو هي، والله ما مبينة هي غرفة شو، او قاعة مثل متحف او هيك، مثل ما شايفين هدول بقلب البلور. هون ما تخاني احترق انا يا ورا. okay شباب، خلينا هلا نطلع من هذا المكان. يلا ما بدي اخربه، خلينا نطلع فورا هيك على السريع على السريع. طبعا شايفين في lag كبير، لاني في lag كتير كبير، لاني يعني دقة التصاميم وكتير كبير، انتو مستخدمين كتير شغلات. خلونا نمشي هيك، خلونا نروح من هالطريق ما رحنا منه. ليكو ليكو كيف كيف، يعني فينا واحد بالمرة انه يستفيد، فينا الواحد يستفيد كتير كتير من هون بالتصاميم. تعالوا ننزل هيك لتحت. هون شو في هون نجا؟ تك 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 تك. شو golden apple؟ ما تفتح لنا شي بوابة شي شغلة. تعال نشيلها. مكتبة. طيب خلينا نكسر هالحيط لنشوف وين بياخد. اوه كأني طلعنا برا القلعة. لا هذا ما تحت القلعة، تحت القلعة يا شباب. ليكو كيف، يا إلهي شو ها، شي كتير كبير. في أشياء ريدستونية كمان. يا إلهي شو هذا اللي هون؟ أوه. يا إلهي دقة التصاميم. يعني شباب إذا بدي فرجيكم كل شي يعني أتوقع بدك فيديوهين 3 و4. ليك ليك راس creeper، راس الهي، يا إلهي. بالفعل بالفعل مصمم ال map مبدع بكل معنى الكلمة. يا إلهي ليكو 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 دقة التصاميم يا إلهي. ومستخدم هون حجر ال bedrock. يا إلهي خلونا نطلع من هون. بعتذر عزيزي عم خرب لك. يا إلهي تعال نشوف شكل القلعة من فوق. ليكو ليكو، بحياتي ما شفت هيك تصميم رهيب، تصميم رهيب بكل معنى الكلمة. أحييك صديقي المصمم. طبعا المصمم أجنبي مثل ما قريت، أنا نسيت شو اسمه، جون أو جاك هيك شي. مصمم ال map أجنبي، يعني كان في تفاصيل كتير إنه عن تصميم مش قد استغرق معه، بس أنا ما قريت، ما اهتميت كتير بالتفاصيل. خلونا نشوف الشكل من هون. بتذكر كان في قلعة هون مثل بيقاتلوا بعض وهن بيركبوا على المكنسة وهيك شي. طبعا يا إلهي يا إلهي، map يستحق مليون، مليون like، مليون like. شو مليون like؟ يعني map خرافي. وين رايحين نحنا؟ لازم كنت انا استكشف ال map قبل ما اصور عشان ما اعذبكم. وين بنروح لهون؟ هيك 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 هيك. يعني حتى بالتفاصيل الخارجية لك كيف مهتم من هون. وين رحنا يا أصدقائي؟ بعتذر بعتذر عم طول عليكم الفيديو وبدكم تراعونا أو ما تأخذونا مثل ما بيقولوا. شو ها؟ ايوه مثل هاي كأني مكتبة أو هيك شي. يلا بلا نفوت عليها، خليها انتو بتستكشفوها. يلي بده رابط ال map بالتعليقات يقول لي أنا بدي رابط ال map، بعطيها فورا يكرم عيونه. رابط ال map بدي يكتب لي أنا بدي رابط ال map، فورا بدزله الرابط. خلينا نطلع من هون. والله بتذكر لازم يكون أنا شفت حسب الصور تبع ال map إنه باني هاي اللعبة حلبة السباق، قتال قتال. ايوه مين بيتذكر الفيلم؟ يلي بيعرف الفيلم وقت هجموا على القلعة اجوا من هون الوحوش وكسروا لنا الجسر ووقعوا، يعني كان كتير رائع الفيلم الجزء الأخير وقتها كان من هون بالضبط، اجوا وقتها هيك كسروا لهم اياها. ايه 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 هون بيت هذا هوغاروس ليكو واليقطين. يا إلهي بكل التفاصيل. يا إلهي خلونا نشوف البيت آخر استكشاف طبعا راح يكون. افتح يا ورع. ليك عن شلوب، وهذا الشلوب تبعه ليك. والله حلو، رائع رائع خيي، رائع، تصميم بمنتهى الدقة. شو هي شجرة أو هيك شي كني؟ يعني أصدقائي ال map بده ياخد معنا كتير وقت، لذلك خلينا ننهي حلقتنا هلأ. هون فوق هالشجرة الحلوة، هاي الشجرة، هاي بدي هاي الشجرة حصرا، غير هاي الشجرة ما ننهي الحلقة. أصدقائي يكون هون خلصت حلقتنا. بتمنى تضغطوا على زر like وزر الاشتراك لنوصل حلمنا حاليا 200 مشترك. بتمنى أصدقائي تحققوا هالحلم، حملة توصيل محمد جيمرز ل 200 مشترك، بقينا للساعة 30. بتمنى توصلونا لهالشي، بشكركم كتير، بشكركم من قلبي إذا توصلونا حاليا ل 200 مشترك. يعطيكم ألف عافية، ولا تنسوا الضغط على زر ال like وزر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليوصلك كل شي من قناة محمد جيمرز. وداعا أصدقائي.